مرحبا سي سيف. السلام عليكم. من بلد اليوم شنو حلقة يود اليوم ليسي نتاع الام جي تي برلين تريكور نتاع ام جي ذولي تاريخها ما غير نحكيو عليه برشا. mais juste بربي une petite mention, il y a eu un commentaire اللي هي chinoise pas chinoise ولا انجليزيه، هي ان انجلو سينو انجليز كما قلنا. الكراب كونسو بيرو ديتود في ولي بروفي والبيرو ديتود في انجلترا. تري امبورتون هذاك، علاش؟ على خاطر احنا ديجا نعرفوا اللي باغ الاورديناتورات يتصنعوا في تايوان عندهم برشا، كلهم يتصنعوا معناها اش بي دي الكل معناها سون فير دو بوب، كلهم يعملوا في ليزورديناتور نتاعهم في تايوان، فيهش واحد. فهمت؟ اما اللي يهم اكثر بالنسبه للكونسيبسيون هو الديزاين وين تعمل، هو الكونسيبسيون وين تعملت، فهمت؟ هذا هو اللي نحكيو فيه احنا. فهمت؟ بلوس سايك حبت انه يقعد ديما معناها النوايو نتاع الماركات يقعد في بلدانهم. معناها اذا كان هي عندها ام جي البيرو ديتود في لانجلتير، جاء ان سارتان مومون عام 2006 كانت عندها زاد سانغيونغ، كانوا زاد لي بيرو ديتود نتاعها في الكوري، دونك حتى بعد بعتها خاطر ما يندرى. اما نحكي هي جروب ما يندرى بيرو ديتود كلهم في بلدانهم باش يقعد عندها لام نتاعها، خاطر شينواز ما يحبش يوري اللي هو ولا الكربه شينوازيه، بالعكس هو يفو بروفيتي من انها انجليزيه باش ينجم يبيعها خير اترافير الانترناسيونال. فوالا دونك هو بارونتيز كلوتوري كما قال. دونك هذه هي كربتنا. دونك انا ديجا انتم طلبتوا ديجا اللي احنا باش نعملوا ليسي. اكبر من هكايا برشا، ام جي عندها جام كبيره معناها في اونشين، نحكي حتى بالنسبه لسايك لا جام اللي بلوز امبورتون. دونك هما توا بالنسبه للموديلات هاويكا حاولوا انهم باش يجيبوا اللي في المارشي ينجموا يمشيوا له الكل. عملوا الصغرونه اللي هي الام جي 3 نجموا تشوفوها في ديجا عملناها، موجوده سور لو شانيل وموجوده سور لو سيت www.actuauto.com. وتوا عندهم هذه وعندهم اللي بعد ان شاء الله باش نجربوها اللي هي الام جي جي اس اللي هي السي في كومباكت وجديد اون بلوس. دونك هذه سي لو ديرنيي اللي كونسو، c'est le dernier qui a été conçu عند MG. Voilà. Donc déjà vous allez retrouver des détails ou des équipements اللي هما ils sont différents من MG3 ou l'MG GT. تحس اللي ثم ريفوليسيون اي ايفوليسيون فوالا ايفوليسيون. انا خير نقول ريفوليسيون على خاطر هما هنا التريكور نتاعهم اللي هو هذا نشوفوا اللي ما ينون با شيرشي ميديا 14 معناها ريالمون برشا. وتشبه الاخت الصغرونه زاد ثم دونك ان كود ستيليستيك. دونك هنا ثم دي كود، ثم خدمه باهيه معموله اللي هي دون لو سونس شنو اللي هو سي اون جام يونيفورم معناها سي اون جام هوموجين نقولوا احنا اكثر من هي يونيفورم، سي اون جام هوموجين معناها ثم اون استراتيجي، ثم اون كومونيكاسيون اترافير لو فيزوال وكل. يحبوا لو مينيموم de fouchique احنا نقولوا احنا معناها de minimum d'artifice باش تكون الكهرباء la plus simple possible، un peu entre guillemets à l'anglaise شويه. فهمت؟ خاطر سي تيبيكمون انجلي اللي هو الكهرباء. هي راهو ام جي باش نرجع شويه ليستواغ نتاعها، راهو ما كانش عندها كراهب معناها ابار لي رودستير ولي كوبي ما كانش عندها كراهب. اما شنو في الاخر بكل وقت اللي ولات معروفه في العوام 2000 الاولانيين سورتو قبل ما تدخل في حيط ريالمون في الانجلتير، كان جات لا غوبادجي لي فواتور نتاع روفر، فهمت؟ لا جام روفر وردتهم سي دي. اي سيتي اون فوكاسيون بور ام جي اكثر من اللي هي ريالمون لو كور دو ميتي الاصلي نتاعها. هي سي ان بريباراتور وكل شيء، مي ريالمون وقتها اونتر كيمي تحسها كاني روفر ما قد ما تعمل بام جي. فهمت؟ اكزاكتومون. دونك هي قالت اسمع اعمل انت البارتي هذيا باسكو انت ما عادش عندك كراب. دونك وكملت بي ام دبليو فكت لهم الميني وخليتهم وحدهم. فوالا فهمت معناها ما عادش عندها حتى شيء تعملون ريالمون. كان لا بريباراسيون اللي هو معناها بالحقيقه احنا نعرفوا اللي هما اون جينيرال يبدا بريباراتور اللي يفولو بالحق اللي يبدا بريباراتور ومن بعد يولي عنده اون فواتور ولا ان موديل ولا دو. فهمت؟ مي تو انت نحكيو هنا على السونس انفيرس هذاك علاش نقولوا اللي هو سي اون فوكاسيون اللي تعملت الام جي، مش هي سي با اون ديستيني ولا اون ايفولوسيون. Mais par contre, c'est des versions حلوين مش خايبين. C'est des versions sportives, c'est la gamme sportive de Rover وقتها. حتى نمشي ل 2005 2006 وقت اللي دخلت سايك على الخط وشريتها. وشريتها هي وياها راهو.
اي مع العلم انه روفر تبدل اسمها في الشين ولا اسمها روي. ROWE. فوالا. هاي سيدي برا احكي لنا على الكود شويه. هاي دونك كمان الكود قدامي ننزل عليه الكود الثاني. هاي شفت كيفاش الكبوت فيه النيرفوري وداخل الطوله معناها معموله. وني كحله ما نعرفش اللي شوفوها لا تشوفوها شايف فوالا. خاطر هنا ثم اون فورم فيزيك تراو هذيك شفت الواحد ولا ثم دو تري اللي يهبطوا الزوز يتلاقاو في ام جي باش اون فيت تعمل كانوا هكا ولا صغيره اوكي. اليوم يجيو كانوا من عند السقف معناها بروجيكسيون تقامتهم على لي مونطون. هنا القغي القدميه والكل عاملين كيما كانوا الغون ولا كيفاش عاملين ايروديناميكمون على لوتا. اي Mais c'est assez bien, madame, c'est très bien imaginé. فينو ماهيش حاجه خايبه. حتى اللي في الجور ils sont très bien intégrés وراهم اللي هما راكبين في وسط بلاستيكات اللي هما ديدي ليهم ماهمش لاصقين من برا معناها سي با ان تروك اللي هو مونتي على الاكستيريور من حاجه بلاستيك سي ان تروك مولي سي مولور اللي هي تقبلهم كاريمون دونك ils sont destinés للكهرباء ومعمولين سي با دو جينيريك معناها واحد خاطر ساعات لي شينوا ils ont tendance à faire ça فهمت يحطوا يلصقوها تلصيق معناها تحسهم زي زاكسيسوار كانوا زاكسيسوار غير يركبوا فيهم الكمبيوتر. بعد عندك هنا زاد اون روتروف شويه لا فورم اللي نعرفها اللي لقيناها شويه في الام جي 3 اون فيت دو ليني فيها جوستومون هما ثما دو فلان نقولوا احنا اكثر اللي هما ليني ثما واحد يبدا من هنا ان بلان هوني وثما ان بلان هوني شوف هاك نعرف زوز كل واحد وحده واحد يمشي ويختفي فوالا مع البواني تقريبا غاديك مع البواني هكا ويزيد يتسكر هنا جمله يتنحى جمله والاخر ياخذ معاه هنا في لاغيفي مع المونطون القدام pour dynamiser un peu فهمت دونك سي اون فيرسيون اللي هي تظهر وكأني فوالا فهمت تشبه 5 بورت برشا مي هي ريالمون سي اون تريكور هنا دونك الشباك الثاني ما يطلعش نعاودو نرجعو للتالي فوالا دونك نشوفوا ان بو لو ستيل من بعد نحكيو على المال على الفرنس نشوفوا جوست المنظر كل من تالي اون فيت عاملين البارتي اللوطانيه ماهيش ملونه باش يكسروا الكبر المسيف نتاع التيلاني معناتها ترى هذايا ايفيتي ان بو ديزاين نتاع باش يقصوا هذايا ولا حاجه خاطر ايزون بوزوان دو سيت اسباس لا بارابور او كوفر بارابور لا اوتوكور دونك جيماجين اللي هما ما نجموش ينحيوه برشا فهمت حتى كان يحاولوا ينقصوا فيه الاسباس هذا. والضوء اش قولك في البار اللي هو على طولها؟ دونك هنا كاريمون اون 5 بارتي دونك عندك واحده من برا منا وزوز داخليين وواحده في الوسط هنا دونك ديجا حتى او نيفو اكروشاج وكل سا فا بلو فاسيل ا رومبلاسي او كاو وكل هما عاليين سا فا ايبارني اي نورمالمون نحكي مي باهي ديما هكاك باهي راهو الفونكسيونمون هذايا ديما باهي ترى بدات ثما شقوق وكله استيتيكمون سي با واحد مي راهو هكا خير معناها. انsuite هنا عندك بتيت مونسيون حمراء تاع جي تي بور دير اللي هي سي ان سبورتيف الحقيقه سي با اون فري سبورتيف بالطبيعه vous imaginez bien c'est une familiale c'est beaucoup plus une familiale c'est une motorisation اللي هي équilibrée نعرفوها برشا عند لي شينوا اللي هي الليتر 5 اللي هو تعرفوه من 90 حتى 115 ولا 116 شوفو في الكا هذايا هنا عند سايك عند ام جي جي تي في 108 109 شوفو ابوبري سينو فيها دي جونت عاديين ديسكوات التالي فيها الديسك التالي جوستومون فيها الابيس موجود. بعد هنا اونسويت عندنا هنا ثم اون بتيت مونسيون احنا باش نحكيوها اكستيريورمون بعد نشوفوها انتيريورمون اللي هي لي فيتر التيلانيين حابين احنا كان ثم لا بوسيبيتي دو لي افوار اون تانتي. Il n'y a pas de possibilité pour les avoir en teinté, mais il y a d'autres solutions. سايك ماهوش ديسبونيبل عندهم. عند سايك جوستومون عند سايك بيدهم ماهوش. يقولوا على خاطر في الفان دو في نتاعها. في الفان دو في ما يوصلوش بالهم برشا على الموديل ما يبدلوش برشا. دونك سا سغا بوتيتر بور لي نوفو موديل هذاك علاش في التروا وفي الجي اس اللي هي 4x4 اللي هي الاس يو في نقول موجوده الاوبسيون هذيك موجوده. اوكي ملا نتقابلوا بعد الانتيريور. هيا